اقول الملح ما له علاقة، الخلل بالانسان. ما مات الثمر لوم السبب هرشه. الله. قالوا له غلط، قول لهم تكذبون، يم ابن البخت محشومه كل فرشه. اي والله. قالوا له غلط، قول لهم تكذبون، يم ابن البخت محشومه بكل فرشه. مضروب المثل بالناس اللي يشربون، مضايف للكرم وكفوف من فرشه. الله. عكس ذاك اللي يصلي وحافظ القرآن، من يقعد يقوم الوادم ترشه. اي والله. مضروب المثل والله صحيح بالناس اللي يشربون. ايه. مضايف للكرم وكفوف من فرشه. الله الله. عكس ذاك اللي يصلي وحافظ القرآن، من يقعد يقوم الوادم ترشه. شنو صوت الخمر بيها الملح مضبوط، لو بينا الخلل والطيب نقشه. نحكي وما عرفنا الكلمة ربة بيت فرض، لازم نضم هالكلمة من هشة. من صرنا على صورة نهوبز بمنشور، من صرنا على صورة نهوبز بمنشور، وصياح النخة ننطي إذن طرشة. بالله عليك. من هذه وعرفنا نعم فلان ما مملوح. أيوة. من مي الوجه بالبارد نطشه. من صار الكريم نقول عنه الزوج. واحد يكرمك وتروح تحكي عليه، فلان زوج ضحكت عليه. شوف شلون هو مكرم، هو كريم. من صار الكريم نقول عنه الزوج، وابو ذيك الصيان يسولف بطشه. من صار المثقف على اللبس ينقاس، لا وبنت البيت وسط الفيس تتمشى. من صار المثقف على اللبس ينقاس، وبنت البيت وسط الفيس تتمشى. من عدها وعرفنا العيب راح انشال، من مي الوجه بالبارد انطشه. من صارت المودة تكنك ام فلان، وتنشر لك صور من انت تتعشى. من صار الشفية ينام والبنوات على التوك توك يغنن وحشة لك وحشة. اعتب على البشر، على البشر يا ملح يا بطيخ، الملح احنا نصنعه وبيدنا نقشه. اي والله. اعتب على البشر. إيه؟ يا ملح يا بطيخ، يا الله. الملح احنا نصنعه وبيدنا نقشه. يا الله. سلامتك. الله يسلمك. والله حقيقة، والله صحيح اللي تقوله. بارك الله بيك وصح الله لسانك.